رايزنج شيف بلش بعاصمة الشمال وتحديداً بطرابلس ليجمع أهالي جبل محسن وباب التبانة. التقوا ليطبخوا لأنه لقمتنا بتجمعنا وهي هويتنا. 60 مشترك من المنطقتين اجتمعوا سوا لمدة شهرين من التدريبات يلي خلتهم يكتسبوا مهارات وينموا خبرات بالطبخ ليكبر الحلم ويصير بيوم حقيقة. تريبولي رايزنج شيف البرنامج الأول بلبنان يلي بيكسر الحواجز وبيرسم البسمة على وجوه ناس فقدتها من زمان. طموحاتي كبيرة وأنا هون عم بكتسب خبرة وأتعلم أسرار الأكل الطيب. شغفي الأكل وطموحي يكون عندي مطعمي الخاص. أنا أصغر مشترك والطبخ منه هين بس رح أثبت وجودي. الشطارة أهم من الحظ. أنا أم ل6 أولاد وهيدي المسابقة تحدي لإلي. المرحلة الأولى من المسابقة بتتضمن 16 مشترك عم يتباروا لتحضير أطيب طبق مصنوع من البيض مع 3 مكونات إضافية. بالحلقة الماضية فتية، جمانة، سمر، ميرا، ملاك، نسرين، يوسف ومالك اختبروا شعور الوقفة قدام لجنة الحكم. وهلأ دور المتبرين الباقيين ليثبتوا شطارتهم بالمطبخ. المجموعة الثالثة بحسب القرعة تألفت من نازك، ريان، سميرة وكاميليا، و5 دقايق جداد بلشوا لشراية الغراض. كانت شيء كتير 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 حلو. صرت شوي ايش كان بدي، بس أول شي حطيت براسي اللحمة وركضت لجبت الغراض. أنا كان فيني استمتع زيد لسجق أو زيد لشي تاني بس ما لحقت. يعني هيك اكسايتد وحماس وهيك وبسرعة وبدك تركض وبدك تخلص. كاميليا غسلي ايديك. غسلي ايديك. سميرة ونازك أخذوا كل وقتهم تينقوا الأغراض العايزينها، بينما فتية وريان كانوا عم يشتغلوا بصمت وتركيز. نازك حست انه الوقت عم يسبقها وهالشي كان واضح على وجهها، بس يلي ما لازم يصير صار. نازك استعملت السكين بطريقة خاطئة والنتيجة كانت انها قصت اصبعين. نزل دم من ايدي بسرعة بليز بليز الزيقة. ايه بس بليز بسرعة شوي عم بيروح من وقتي. بس بليز عم بيروح من وقتي. ما تخاف تمام. هذا كمان هلا بساعدك شوي ما تعصبي ما تخافي. اهم شيء ما تخافي. اصبع بايد اليمين واصبع بايد الشمال كمان. انا شوي ما تعتليها. بدي افرم بس عن هذا انا بفرم لك البسطة. يلا ايدي شو بدك تفرمي؟ بدي افرم بدي اعمل لحمة على بصل. وتلبكت زيادة. أما بالنسبة لسميرة هدوء، صمت، تركيز،
وشوية زيت زيادة. كترت كتير الزيت يا سميرة، ما بدهم هالقد. كتر الزيتات ما هيك؟ كترت الزيتات. والبيض عادة ما بنغسله، بس بشقفة ناشفة بننطفه. شو هن الفواكه؟ البيض. بدكم بصلي؟ ايه بدي اقطع الفطر واقلي. ولا عين نار انت؟ يا الله بعده عم ينزل دم؟ شوي. نازك بعدها عم تعاني من أصابيع المجروحين، والشيف شوقي صقر لعب دور مساعد الشيف تيساعدها تخلص طبقها على الوقت. بعد بدك بصل أو بقدوكي هون؟ بدي اعمل انا بس طحنه ما حاعمل كثير. بدي اعمل بس طحنه ما حاعمل كثير. شيف صار لازم ربحك لإلك. أنا لا بس بساعدها بالفرم لأنه تعمل بصل كمان. بعد عم تفك بدك أكثر؟ مش عم بتلزق. المجموعة الثالثة اشتغلت بهدوء تام، وكانوا الصبايا عم يسمعوا ملاحظات الحكام بكل انتباه بدون ما يوقفوا شغل أو يضيعوا وقت. أما بالنسبة لرأي الحكام بالطعم والشكل رح نعرفه بعد مشاهدة تقرير زيارة المشتركين لأفران الشايب لنهار التدريبي يلي عرفهم على تاريخ الخبز وطريقة صناعته. قصة الخبز الصحي وأفران الشايب بلشت أوائل التسعينات لما صار معروف أنه الخبز المستعمل بهديك الأيام غير صحي لأنه قليل بالبروتينات والألياف وفي كتير سكر، فقررت عائلة شايب إنتاج لأول مرة خبز مؤلف من حبة القمح الكاملة، وهيك صار الخبز بأفران الشايب صحي وطيب كمان. رح تعملوا خبز فرنجي، رح تعملوا همبرجر، رح تعملوا كرواسون، رح تعملوا خبز عربي. رح اترككم بايدين ايفيا اللي هو رح ياخذكم اليوم بكل هالنهار. رح نبلش اول شيء بشو الهيستوري او شو تاريخ الخبز. لما بعمل نعجنها للعجنه 10 دقائق اما ربع ساعه بنرجع نحن بنصير نفحص العجينه، نلقط العجينه بنصير نشدها تتصير نقشع الضوء من خلالها. وهلأ صار الوقت حتى المشتركين يبرموا بأقسام الفرن ويطبقوا اللي سمعوه من إيف ويدوقوا الكرواسون المشهور عند أفران الشايب. سر الكرواسون اللي بتشوفوه اذا عم تشتروا كرواسون، السر تبعه يبين قديش اخذ شغل، قديش اخذ تعب، هو قديش فيه هواء جواته، بسموهم فلساوي الفيول، قديش هول الهواء بقلبه بتطلعوا فيه، قديش فيه جوار، قديش اخذ شغل اكثر. بالاخر ما عديت كلها زيتها، الطحين زيتها والزبده زيتها، بس قديش بياخذ وقت، قديش بيطلع احسن. هلا علمناكم كيف قطعنا على الايد، هلا نحن على السرعه بصير عايزين مكنه. المكنه هلا نحن اللي عنا اياها بنستعملها، المكنه بتقطع، بنفرد العجينه على هذا الديسك وبياخذها الشيف بقطعها على العجينه. نرجع بنفركها بايدنا مثل ما عم بيعمل الشيف، ونرجع بنغطسها بالسمسم تطلع عنا حبه البرجر. تنرجع
من بعد الكرواسون وخبزة البرجر كملت البرمة تتاخد المشتركين على فرن الخبز العربي والفرنجي، وهيك صار عندهم فكرة شاملة عن الخبز من لما كان حبة قمح لحتى صار ساندويتش بشهي. وألف صحتين. غسلتي الخضرة؟ الفليفلة الفطر. شو استعملتي تغسلتيها؟ غسلتها عادي. مي؟ لا حطي في عندك ملح خشن تبقي والخل. والخل. أنا تعقيني كنت تاخذ وقت أو شيء. حقلي بطنجرة تانية الفطر. الفطر شو بدك تعملي فيه؟ بدي اعمل بطاطا بسلة ودخلها فطر. بطاطا وبصل؟ بطاطا على لحمة ودخلها بصل وفطر. وين البطاطا؟ يا الله سوري، قصدي بيض على لحمة ودخلها بصل وفطر. سوري متلبكة شوي. يلا عم تدقري اكل بيتاكل ني، بيحطوا كفوف بس نستعمل الاكل بدنا ناكله. سو حطي كفوف انت عم بتحطي تستعملي. انه ما بعرف اشتغل فيها. 30 ثانية. ايه؟ علوا ايديكم. قديش كان الجو حلو، قديش كان في الوان حلوه، وصار معنا كم شغله، بس بقيت المثابره للاخر وبقي الحماس للاخر. صار وقت ندوق، وبعتقد رح ندوق اشياء طيبه. خلينا نبلش عندك، ريان بليز تفضلي. في اشياء فيجيتابلز فيها خضره وهيك، فانبسطوا بهيدي النقطه يعني. وكتزيين كان انه لانه فوتت لون جديد انه عليهم على الالوان هيديك، فكان كثير حلو. حلوه الالوان. بليز خبرينا شو عملتي. اومليت فيها فليفله حلوه ومشروم وشوي اوريجانو. كان في فليفله حمراء مشان يصير كولرز اكثر. بس اوريجانو اعطاها طعمه طيبه وبهاراتها منيح. شغله حلو. ميرسي. صحتين. ألف صحة وهنا. انت الوحيده لهلا اللي عملتي شيء مع لحمه، قصيتي اصبعين وكنت على نكزه رح تستسلمي، وانت اليوم واقفه هلا هون. هيدا اهم درس بيقول ما بحيط واحد يستسلم. مزبوط. خبرينا شو عملتي. ما استخدمت سمنة ولا زبدة كرمال الكوليسترول، استبدلته بالزيت، عملت شيء طبيعي صحي. دخلت لها لحمة مفرومة، أكيد بهاراتها بهار أسود بهار أبيض وملح. دخلت لها بصل مفروم مقلى مع فطر ولحم وبيض. حبيت انها جربت تعمل قد ما فيها تعطي من حالها بالبهارات وبالمكونات تعطي طعمه بدل السمنه والزبده. بدكم تروحوا اسرع شوي لأن بلشت اتشهى كثير. ما تقدر ما بكفي بعدين. هذاك حبيته كثير لكن. شيف انا بتشكرك كثير. يعطيكي العافيه. تخيلي لو كانت قورمه. عم جرب ما اتخيل انطوني. بعدك مصر على القورمه. شو الفرق بين لحمه هيك هبره؟ لا فرق. قورمه لحمه غنم مع كل الفات اللي بقلبها. برافو. شغل حلو. ثانك يو. مهنيك. سميرة. هلا يمكن لأنه البندورة قاسية لازم تكون مستوية، ما مستوي تكون طرية هسه أكثر، لأنه على العجلة
ببعضي. سميرة خبرينا شو عملتي؟ عملت بطاطا بيض على بندورة، بس لازم تكون البندورة قصة أسوأ. أنا جبتها فجر لأنه مستعلس. هذا ريحتها هيك فريش بعد البندورة، ما تقلب مريض. استغربت بالاول انها تحط البندوره بالاخر، بس منا كثير غلط. ايه جوسي. انا كمان تفاجأت. ميرسي. ساعات شفت عم تعمل بيض بالاول والخضره بعدين، قلت شو رح يطلع، بس بالانسد. واخر شيء كاميليا. أول شيء لقيتها صعبة، إنه يطلعوا يخوفونا وهيك، إنه صعبة شو حتعملوا أكل غربي ما حتعرفوا. بعدين لما نزلت وحكي لنا إنه شو حتعملوا لقيتها سهلة. خبرينا عن صحنك. بيضتين قليتهم، رشة بهار أبيض، رشة ملح، قطعت خيار، بندورة، خس، فلفل. كنت عم تقولي لي هيك بتاكلي بالبيت وعمالك طعمينا زيت الشيء. عن جد ذكرتني بالبيت. صفار، ملح وبهار مظبوط، خفيف كتير. ميرسي. بكل مرحلة عم تصعب علينا أن ننقي مين رح يربح. تفضلوا على غرفة الانتظار، وآخر النهار رح تعرفوا إذا تأهلتوا على المرحلة الثانية أو لا. ميرسي لوقتكم. بخبرة بتمتد لأكثر من 93 سنة بالشرق الأوسط و70 سنة بلبنان، بيلمع اسم سبينز من ناحية تقديم تجربة تسوق للمستهلكين ما إلها مثيل. بتنتشر سلسلة متاجر سبينز بلبنان عبر 14 سوبر ماركت وإيبر ماركت و3 متاجر لعلامة هابي، سوبر ماركت الخصومات ذات الأسعار المخفضة، بالإضافة لتواجدها بمصر، قطر، الإمارات العربية المتحدة وعمان عبر اتفاقات الامتياز. عند وصول المشتركين على سبينز فرع الحزمية كانت الترويقة بانتظارهم بVIP لاونج تيرتاحوا من مشوار الطريق ويبلشوا برمتهم على أقسام سبينز. بونجور، كيفكن؟ يعطيكم العافية. بعرف إنه المشوار كان كتير طويل عليكم، حبينا نتأهل فيكم. أنا اسمي سيزار بعينه، بكون مدير محل سبينز حزمية. بقى هلا رح بيصير بس تخلصوا البريكفاست تبعكم رح نعمل برمة بالمحل انه رح نبرم كل ديبارتمنت لتشوفوا كيف بتصير طريقة الشغل، واهلا وسهلا فيكم. هلا رح نفوت نحن على رح نبلش بقسم الخضره والفواكه يلي هو عباره عن اهم شيء بالسوبر ماركت تكون خضره والفواكه مرتبه
والعين هي لما بتشوف العين انتم ساعتها بتصيروا تستحلوا وتشتهوا الشغله. كان سيزار مدير فرع الحزمية عم بيرافق المشتركين بجولتهم تيجاوب على الأسئلة الكتيرة وتيزيد على معلوماتهم أسرار وأهمية طريقة العرض وكيفية المحافظة على الخضار والأعشاب بأحدث الطرق. هلا نحن خلصنا الخضره ورح ننتقل للقصة الثانية اللي هو موجود بقلب السوبر ماركت اللي هو الملحم. هلا نحن هون عنا بريباريشن روم يعني هي عبارة عن أوضة مجهزة كرمال نعمل لحمة ونعمل بري باك للحمة ونبعتها على غير فروعها. تما كل ملحمة بقلب كل محل تعمل خلطة على ذوقها. بعد بيصير هون بنحضر نحن هون كل شيء وكله بيطلع لبرا وبينبعت على بقية الفروع. هيدي اسمها المكنة موديفاي اتموسفيري. العلبة عم ينسحب منها الأكسجين عم نحط لها غاز فلاش على طريقة موديفاي اتموسفيري. باكجينج ماشين هيدي هون عم تنعمل بطريقة توقف البكتيريا فيها. هلا نحن خلصنا الخضره وخلصنا كل شيء بيتعلق باللحمه. هلا رح نفوت على شيء اسمه شاركوتريا اللي هو عباره عن كل شيء كولد كاتس، يعني عم نحكي مورتاديل، جومبو، سلاميات. وبسبينس في كتير ايتمز مش موجوده بغير محلات، هذا اللي بيميزنا شيء عن غيرنا. وأكيد كان في وقفة سريعة على قسم الأسماك ليتعرف المشتركين على الأنواع المتواجدة وكيفية حفظها، تنظيفها وحتى شويها. هلا خلصنا من المسمكة، جينا على قسم الخبز عنا. هول اللي عبارة عن الخبز اللي هو تقريبا أكتريته مثل ما كلكم بتعرفوا بالنسبة لنا كله خبز فرنجي، ما بين باجيت وخبز فرنجي صغير وخبز روستيك اللي بعض الأشخاص بيحبوا ياخذوه يقطعوه وياكلوا بالبيت. قمحة كاملة. قمحة كاملة فينا نقول قمحة كاملة لأنه الطحين المعمول هذا يعتبر قمحة كاملة. هذاك الأبيض يعتبر القمحة العادية البيضاء. آخر وقفة بهالزيارة منصة استلام البضائع، من خلالها تعرف المشتركين على شروط استلام البضاعة وكيفية توزيعها على الأقسام بسبينيز. وهيك صار عندهم فكرة كاملة وشاملة وصحيحة عن كيفية إدارة محلهم الخاص إذا الله راد. أربع مشتركين جداد بيتباروا للقب تريبولي رايزنج شيف. انتم بتعرفوا انه فيكم تعملوا بيض ب10 طرق مختلفة، رح نطلب منكم طريقة واحدة، صحن واحد، وتزيدوا عليه 3 مكونات. معكم 5 دقائق تتفتشوا على مكوناتكم، كل مكون بتجيبوه لازم تستعملوه. 3 مكونات، وتذكروا انه الزيت موجود والملح والبهار موجودين. الوقت ببلش هلا. رحت جبت الأغراض وجيت تلبكنا شوية وما رحنا على الكاش، رجعنا رحنا مرة تانية. كنا فزعانين من اللحظة الأخيرة، طلعت كثير بسيطة، الكل مبسوط، الكل تعلم شيء. أنا ماني عم نافس الأشخاص اللي بدي، أنا عم نافس نفسي. أنا عم بتحدى حالي، عم باري حالي. ما قدرت كون سريعة، حرام اخذ من درب غيري. أنا شكلي يمكن بطيئة.
ليش قررت تجيبهم علب مش طازه؟ لأن العلب ما بده وقت كثير، الطازة بده وقت. ما بك شيء. حجي عجلي لك شوي. برافو على التلوين. كل ما زدنا الوان كل ما احسن. شو حتعمل؟ هي طيبه الفليفله لان هي من انواع الفواكه اللي بتلبق بالطبخ وبتلبق تاكل مع كل شيء، مثل ما بناكل مثلا جبنه وليمون، هي منها من الخضار. لا هي فواكه لانه فيها حبوب، كل شيء فيه بذر لان هي بيكون فواكه. وهي افيد شيء هي الحمراء لانها بتمرق بكل المراحل. حلو. أول مرة حدا بيستعمل سماق، أول مرة حدا بيستعمل بقلة، أول مرة حدا بيستعمل خيار. منتظر منك شيء كتير حلو. شو بدك تحضري؟ دقيقة بس. هلا بدي احضر بيض مسلوق مع سلطة، كله دخل بقلب بعضه. والسماق. 3 دقايق. بهيدي المرحلة شفت حامضة لأول مرة، شفنا سمنة لأول مرة، شفنا سلطة لأول مرة، شفنا هليون بالعلب لأول مرة، واشتغلتوا من قلبكم وخلصتوا على الوقت إلا اللي صار معك هلا بنحكي فيه. تفضلي نوال دوقينا. قريبة على طعمة القوارمة اللي بدك اياها. مستويين شوي زيادة، مستويين شوي زيادة، بس جوسي انسايد اوت، يعني جوسي من جوا ما نشفت ولا خضر تفضل. تعلمنا كثير شغلات نحن كنا ما بنعرفها، ما بنقدر نوصل لها نهائيا ولا كانت ببالنا. تجربة كثير حلوة، يعني بحس حولي بني ادم ثاني. يعطيك العافية. الله يعافيك انت. حلو صحنك، خبرنا خضر شو عملت؟ بيض، فليفلة، بندورة تومات سيري، فطر، ورشة بهار ابيض للزنخة، انا بعملها ببيض بلدي، ورشة ملح صغيرة واللي بده ملح بيزيد. يلا رح ندوق. بنتفة زيت زيتون لانه احادية الشحوم ما بيأذي. لفت نظري لونها حلو
واستعمال مكونات بسيطة. بقيت على الصفارة، الصفارة الحلو ما غمق لونه، وطريقة خلط الخضرة هيك تبقى شوي كاملة حلوة كمان. يمكن الشخص الوحيد اللي زين هلا، حلو او لا بس زين. عادي السادة عادي. فيري فريش. هيدا اول وحده ورقة فريش. بهنيك، ميرسي. ميرسي لكم. تفضلي زينب. هي بيت النزاط زينب. شو صار معي؟ يا للروعة، والله ما استوى بس البيض، كنت بيعملكم شيء بجنن، بس سبحان الله ما ثاقبت. أنا برا بعرف. خليكي. رح ندوق سلطة. زينب ما لحقت تسلق البيض، وقفت بنص الطريق وفتحتهم لقيتهم منهم مستويين، بقوا زفرهم لبرا. لازم تعاير الوقت. إذا قطعتها ولا فيني أقول لك إنه يمكن أكثر حدا كان نظيف، أكثر حدا أخذ وقته يغسل الخضرة. استعملت أشياء ما حدا تاني فكر يجيبهم قبل. الألوان حتى لو طلعت أكثر بكثير من 3 مكونات مثل ما قلنا، عملت شغل حلو، وأنا بعتقد أولادك محظوظين بطبخك. إن شاء الله يا رب. يعني أنا لازم أكون أكثر وحدة مبسوطة بهيدا. ما هو كرمالك أنا عملت هيدا الطبق، وطبعا كرماله. الألوان والخضرة يعني شغلة كثير مهمة، والسماق والزيت الزيتون. نترك لك إياها الصحن؟ بعد ما حدا تاني استعمل سماق. نوعين خس، لولو روسو وروما لاتس. والبروتين حطيك اياه من البيضة، يعني يكون بدي صحن احط كامل عوج هيدا. البيض شرحات وحط بندوره رح جرب حظي بهيدا اذا استوت. لا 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 ما استوت كمان. لا ميرسي. محمد تفضل. ما برمت عليهم، يعني انا عم باري حالي، ما بقى ابرم مع حدا. في وقت، انا عم بمشي على الوقت. هذا الوقت اللي بدي امشي عليه بدي اخلص انا، مثل ما فتت اول واحد من البضاعه خلصت اول واحد بالشغل. ردة فعل الحكام على صحني كثير حلوه، بس في يمكن شيء من الدسامه، بس من الزبده ما اكثر. انه يمكن هي معها مشكله من الزبده، مشان هيك قالت لي. خبرنا شو عملت؟ بيض بالهاليوم. لفتها حلوه. ما عم بفهم على وجوهكم اذا بتحبها او لا. طيبه هيك لازم. لا طيبه. يمكن الملح زياده شوي. طعمة الاسبرج فيها طيبة، وحبيت كيف زين بالخضرة، بقدونس وبندورة، بس كان فيك تخفف شوي منها الزيت والزبدة. في يمكن زدت ملح، بس وقت الملح بعد بيقطع، بس الزبدة قوية شوي. طعمتها طيبه، نكزه ملح، كانك زدت لها هيك شيء قرشه لذيذه تعطيها هالفريشنس، بس اختراع لذيذ. حلو. ميرسي. فكرة جديدة. صار وقت تطلعوا على غرفة الانتظار، وبآخر النهار بتعرفوا إذا تأهلتوا أو لا. بعد عنا مشتركين، وبيكون خلصت أول مرحلة من تريبل رايزنج شيف.
اهلا وسهلا فيكم بشركة فريسو. سريعا راح احكيكم سنة 1967 بلشت صناعة ستانلس ستيل بلبنان على يد معالي الوزير فريش صابونجيان. بلش تصنيع البرادات ستانلس ستيل، ما كان في ستانلس، كانت البرادات تتصنع بخشب معزول، كانت تنعمل بطريقة بدائية بوقتها، هلا فينا نقول بدائية بس بوقتها كانت هيدي الطريقة، وبالتالي بلش ستانلس مثل ما حكينا وبلش تطوير العمل وبقي يتطور وبعده عم يتطور لليوم. ونحن اليوم بنمثل أكبر عدد من الوكالات العالمية بأوروبا، بأمريكا. عندنا المطبخ محل الطهي، عندنا محل الحلويات، عندنا أماكن التحضير، عندنا الأماكن اللي بتستلم فيها البضاعة، الأماكن اللي بيتم فيها غسيل البضاعة، تقطيعها، فرزها، وبالتالي بنبلش تصنيعها لتتحول إلى أغذية تقدروا تبيعوها أو تعملوا أعمال فيها. وعندنا مشاريع صغيرة بلشت مثل ما أنتم إن شاء الله بتبلشوا، وبنكون نحن عم نرافقكم ونواكبكم، وبنكون نحن حدكم وبنعطيكم خبراتنا، وبدنا إياكم تنجحوا، وبدنا إياكم تحسوا إنه هيدي المؤسسة مؤسستكم، وكل خبراتنا نحن وكل اللي نحن بنعرفه مستعدين نواكبكم فيه. رح نحكي اليوم شوي صغيرة شو معنات مطبخ صناعي. كيف نقدر نعمل هذا المطبخ تننطلق منه لنوصل لمطابخ عصرية حديثة وإنتاجية بنفس الوقت بتسهل الشغل عليكم. محمد اللي بيجي البراد السمك بده يكون درجة حرارته -5 -2 بينحد، وبالإضافة كمان الأوضة اللي أنا عم بحضر فيها بده يكون مش بس عم بحفظ مش عم بحفظ بس الأطعمة بالبراد، كمان الأوضة بدها تكون مبردة كرمال ما يكون في شيء عندنا نعزل شيء اسمه المايكرو أورجانيزم أو ما يسمى بالبكتيريا اللي بتطلع من خلال الدنجرس زون اللي بتكون موجودة نحن عم نحضر هالأكل. فبتمنى أكون شرحت لكم بطريقة مختصرة سريعة. مثل ما شفتوا تحت ومثل ما حكينا، المطبخ مش بس معدات مهمة للطبخ، بس في منطقة شغل كمان. بالمطبخ لازم يكون هالمنطقة شغل مصنوع من الستينلس ستيل. ليه؟ لأنه الستينلس ستيل ما بيتقطع عليه البكتيريا، ما بيعيش عليه البكتيريا، بضل يتنظف هين على السريع. في كذا نوع من الستينلس ستيل، فيك تقلنا شو هن الأنواع؟ في نوع بصدي مثلا ونوع كثير رقيق. في نوع وحده ستانلس ستيل لاقول هي بسموه 316. هذا النوع ستانلس ستيل بيستعملوه على المستشفيات وبيستعملوه على البحوره، لانه بالبحر اكيد في ملح اكثر بالجو، وهذا الملح بخليه شيء ستانلس او كان الحديد ان كانت تصدي. 316 بيختص لهالشغلتين. الستانلس ستيل يلي بنستعملها بالمطابخ هي 304. عادة أحسن طريقة لتنظف التولات بالمطابخ هي التنظيف بالماء وصابون وترجع ايه صح. اوجافيل وايجاكس وهدول ممنوعين يدقروا ستانلس ستيل لأنه بيخلي صدي أكثر. نتشكر زيارتكم، وبس هيك ملاحظة صغيرة،
صحيح نحن نبيع بضاعة ومعدات وستانلس ستيل، بس نحن مستعدين نساعدكم بالأفكار. إذا عندكم شغلة، سؤال، فكرة، مش عارفين شو وين بدكم تنطلقوا، شبابنا كلهم مستعدين يساعدكم. وأهلا وسهلا والتوفيق. جود لك. جود لك. أزاد، كريم، انتوا اخر مشتركين من اول مرحله. نقوا البيض، عندكم زيت، عندكم ملح، وزيدوا عليه 3 مكونات، معكم 5 دقائق تروحوا تشتروهم. ببلش الوقت هلا. في اغراض ما كنت عم لاقيها بس هيك، لانه انا اول مره مشاركه، انا اللي كنت ملبك، الصعوبات من عندي انا مش من الشغل. يعني شعور كثير غريب كان اليوم، صعب ما حسيناه قبل هلا، وجديه وعندك وقت معين بدك تلحقه، يعني ما فيك تخربط بولا ثانيه، بدك تستغل الوقت على اخر ثانيه معك اياها. بدي ما بعرف هيك 4-5 شرحات. تفضل عندك؟ بدي اياها شقفه وحده. شيف، نعمل لهم سربريز وبتفرجينا شو عبالك كنت تعملينا من عبكره؟ يلا هلا متسلى شوي. يلا هلا بنفاجئهم، بيرجعوا بيشوفوك واقف حدهم. اوكي. ناكل هلا اكل طيب. بس هذا شيء انا تقريبا كل يوم، مش كل يوم، وقت بتروق بيض بحب هيك. الاشياء اللي اليوم يمكن استفقدنا لها بمحلات هن التركيز على غسل الخضره، على الكفوف اللي لازم تنلبس دغري، التفكير بالزينه، استعمال الاخضر مش لون ثاني للخضره، وهول كلهم يلي عم بشوف شيف شوقي ينتبه لهم ويركز عليهم. بتعرف هيدا حبيته كمان بخضر، انه استفاد من كل شيء كان عنده اياه، اخر شيء استعمله بالاخر، ان كان بالزينه او يعني ما كبت شيء. زبده، فطر، فليفله وبندوره، وجاب كرتونه بيض 24، فكر حاله بده يطعميكم كلكم. مكتر كثير المكونات. حبيت انك جبت اورجانيك. هلا انه انا هون اكيد لفتت نظر. بذكرك انه بعد في 20 دقيقة سبقتهم ب3 منهم. اوكي. يعني لازم تخلص قبل ب3 دقائق. اوكي. احاول. تنكون حاول بس خليني ركز. تنكون المسابقة عادلة. عادلة. غسلت خضرتك ايه؟ اكيد. اكيد. حبيت تقطيعك. ميرسي. والنظافة منيح. صارت ليان 9 دقائق. أزاد بذكرك أنا بدي صحنين. الساعة بتأخر 2 عطشوا من قلبهم وعطشوا كتير. خلينا ندوق. أزاد فرجينا شو عملت. تفضل شيف. خبرنا شو عن صحنك. اومليت مثل اي اومليت، بس التاتش ازاد. جبنه شدر، حبش، انه بلا دسم بلا شيء، معموله من الصدر. الصوص صوص ازاد 100%، صوص ازاد، ابتكار ازاد. بالنهايه اومليت بس اضافه الصوص. خلينا ندوق. ازاد تركها على النار. هيدي هي اللقمه اللي المفروض هيك تطلع هيك. تركها على جنب مشان هيك عاطشه قرشه من تحت. حابب شوف هاللقمه لانه انا هنيك. كريم لإلك.
كريم خبرنا شو عملت. هيدي اومليت اسبانيول، هي بيض وفطر وفليفله، فينا نعملها نحن بنلون فيها. الفليفله نعملها 3 الوان بس ما لقيت فليفله هون ملونه، لقيت الخضره بس وبقلبها بقدونس. اومليت وزياده عليها الخضره. اول شيء حمينا المقليه بالزبده ونستفنا الخضره اللي معنا، رجعنا حطيناهم مع البيض، خفقناهم مع بهار ابيض وبهار اسود وملح، ورجعنا ذوبنا الزبده وعملنا الاومليت. الأغلبية حطوا الزبدة والزيت، وهذا اختراع الخلطة. زبدة وزيت بحطوا لما تحترق. يحترق الزبدة. أنا كنت نشفتها شوي أقل بس ميرسي. بيخلص أول نهار، بترككم ترتاحوا، تنطرونا بغرفة الانتظار تا نحن نتناقش مع بعضنا. بس قبل ضروري ندوق شو شيف شوقي عملنا. مساء شيف. ما رح تذوق حضرتك، رح تخبرنا بس شو في اذا كان معروف بالصحن. هو مثل ما حكيت هذيك الساعة وقت اللي بلشت انه وقت نعمل شيء مع 3 انجريدينت لحتى ناخذ فليفرز اكثر. نجرب هول الانجريدينتس نستعملهم بعدة طرق. اوكي. بقى هون حطيت كوسة وباذنجان بقلب الاومليت مع حبش من برا. ورجعت بالكوسة والباذنجان كمان عملتهم بالفرن، عملتهم شوي شويتهم ورجعت حطيت لهم خل وزيت زيتون. ليصير عندنا 2 تكستشر و2 طعمات بالخضره اللي استعملناها. يلي ما لقيته بواحد ولا واحد من الصحون البقيه، هي حتى لو استعمل تركي كانت مشويه، كانت مطبوخه. الوحيد يلي حط كانت على جنب، فيها حياه، فيها طعمه، فيها احساس الشوي، طعمه الخلطه، وبس 3 مكونات. وكل هالشيء، كل هالاحساس، حسيت حالي عم باكل ما بعرف كانه 10 مكونات بس ب3. هلا مثل ما بتقول المدام دائما انه فينا نعمل برودوي طيب بدون كثير دسم. اوكي، يعني بدل ما تحط الواحد 20 30 جرام زبده بقلب المقلايه، في يحط جرامين على الوجه، بيعطي اللمعه، بيعطي نكهه الزبده بلا ما يكون فوات كثير دسم، وبتكون الزبده ضلت نيه كمان ما انطبخت، كمان بتصير صحيه اكثر. نحن عم نناقش بالنتائج، بليز تفضلوا انطرونا بغرفه الانتظار. بعرف انكم كثير تعبانين والنهار كان كثير طويل. المرحلة الأولى خلصت، في 6 أشخاص لازم يغادرونا. القرار بيرجع بعد كل شيء صار اليوم والاختبارات اللي قطعتوا فيها للجنة الحكم. كلكم عطيتوا من قلبكم وهذا كان شيء كثير واضح. أخذنا بالآخر أكيد الطعمة، الأداء، وأخذنا شوي بعين الاعتبار آخر 10 أيام. أكيد رح نرجع نلتقى، واللي راح ما خسر، ربح صداقتنا، ربح 10 أيام علم، وأهم شغلة برجع بعيدها، الضحكة اللي شفتها على وجه كل واحد منكم ما رح أنسيها أبداً. أنتوا تعلمتوا بس نحن عملنا أصحاب. رح أطلب منكم واحد ورا الثاني يقطع وياخد مربين اللي بده إياه. العلامة نهائياً وضعت على عدة أسس: النظافة، الطعمة، طريقة الطبخ، وحسن استعمال المكونات. القرار صعب، بس 6 مشتركين رح يغادرونا بهالمرحلة. داخل المربين الحمر أسامي هالمشتركين:
أما داخل المرطبين الخضر أسامي اللي تأهلوا للمرحلة الثانية من تريبولي رايزنج شيف. يلي طلع له أخضر مبروك، بنلتقي فيكم بالمطبخ بالحلقة الثانية بكرة.